بقلب يشبه الطير يرى شكوى مقاعدهم فيقبل حبه سيرا. جميل أن ترى الخير بقلب يشبه الطير يرى شكوى مقاعدهم فيقبل حبه سيرا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على المصطفى. معاشر الأولاد، مرحبا بكم في حلقتنا الجديدة المتعلقة بتدريسكم وأنتم في دياركم نظرا لإغلاق المدارس في بلادنا من أجل كورونا فيروس. فالمادة التي تعنينا في هذا الصباح هي الفرائض. ففي الحلقة الأولى أو في الحلقة الماضية رأينا قسمة الميراث أو قسمة التركة باعتبار تعدد الخلافة. لكن قسمتنا كانت متعلقة بحالة الرجاء، ونحن في هذه الحلقة سوف نتناول معكم حالة عدم الرجاء لكن في المسألة نفسها لكي تعرفوا الفرق. ترون أننا لما قسمنا التركة هنا بقي هناك باقي أثبتنا هذا الباقي وسميناه بالموقوف. البلغوثة الأولى التي ستلحظونها هنا في عدم الرجاء أنه لا يبقى هناك باقي، بل سنقسم التركة وننتهي منها. ثانيا أنه لا يعامل الورثة بالأضر، بل كل يأخذ نصيبه حسب ما يطلع من المسألة. فهيا بنا إلى المسألة الجديدة. إذا مات عن ابن وولد خنثى نعم يا أولادي، نبدأ أولا بالاعتبارات. 1 2. إذا كان الخناثة 2 فمعنى هذا أننا سنصيغ المسألة 4 مرات، لكل خنثى يعني مسألة. فلنبدأ باعتبارهما ذكرا، نقول ذا وذا رمز لأننا اعتبرنا هما ذكرين، ونعتبرهما في المسألة الثانية أنثيين فنقول ثاء وثاء. ثم نعتبر الخنثى الأولى ذكرا والثانية أنثى نقول ذل أي ذكورة الأولى والثاء أنوثة الثانية. هنا نأتي إلى اعتبار هذا أنثى وهذا ذكرا فنقول ثاء وذا. من هنا نبدأ القسم. سترون الفرق بينهما. أننا مثلا
في حالة الذكورة الأمر لا يختلف، لكل واحد فالمسألة من عدد رؤوس واحد، إذن نقول 3. في حالة أنوثة الاثنين نقول للذكر مثل هذه الأنثيين 2 1. في حالة ذكورة الأولى وأنوثة الثانية فنقول مثلا هكذا 2 1. إذا فإذا جمعنا هذا صار 4 وهنا صار 5. باعتبار يعني الثاني هذا ذكرا والأولى أنثى نقول 1 2 صار 5. ثم بعد هذا نأتي إلى الجامعة. نأتي إلى جامعة الخنثى. نريد أن نعرف الجامعة. فننظر بين المسائل بالنسب الأربعة. نقول 3 4 5 بين 5 و5 تماثل، إذا نلغي 5. بقي بيننا بين أيدينا 3 4 5 كما كانت الحالة في حالة الرجاء. إذا فنضرب، نقول 3 مضروب في 4 بينها تباين مضروب في 5. 3 في 4 صار كم؟ صار 12. 12 في 15. عفوا، هنا 12 في 5. 2 في 5 يساوي 10، نكتب 1. 1 في 5 5 زائد 1 6 صار 60. 60 الذي عندنا في حالة الرجاء هنا حالة ماذا؟ عدم الرجاء. لو كنا في حالة الرجاء لكتبنا 60 هنا كما كتبنا هنا، لكن في حالة عدم الرجاء لا نكتب، بل نضربه في عدد الأحوال. هنا عدد الأحوال 1 2 3 4 صار 60 مضروب في 4. 0 في 4 4 في 0 0. 4 في 6 صار 24. إذن 24. فهنا حصلنا على 40 بعد 200. أو إذا شئت قلت 40 و200. إذن فهنا نكتب 240. نريد أن نعرف الآن نصيب كل واحد من الميراث. فإننا 200 نقسمه على 5. كم 5 في 24؟ 5 في 4 صار 20. إذن فنقول 4 في 5 صار 20. إذا نقصنا يكون وننزل 0. 40. كم 5 في 40؟ 8.
إذن هنا ماذا فعلنا؟ قسمنا الجامع على مصاحب المسألة الأولى فوجدنا 48 وهذا 48 لنقسم على 4 أيضا فنقول 240 مقسوم على 4 كم 4 في 24 5 5 في 4 لا 6 في 4 صار 24 24 ناقص 24 صفر ننزل صفر كم 4 في صفر؟ صفر إذا صار هكذا 60 إذا نأتي إلى 3 فنقول 240 مقسوم على 3 كم 3 في 24 قل 8 في 3 24 بقي صفر ننزل صفر إذن 8 إذن صار عندنا 8 يعني 3 مضروب في 8 صار 24 صار 8 إذا نضرب الآن ما بيد كل وارث ثم نقسمه على مسألته ثم نقسمه على عدد الأحوال نأخذ أولا إذا وجدنا الآن جزء سهم لكل مسألة فلنقوم الآن بما سوف يستحق به كل وارث فنأخذ 1 في 80 2 في 60 4 نقول 2 في 60 120 2 في 84 لا 48 نقول 2 في 8 صار 16 نكتب 6 معنا 1 2 في 4 5 6 صار 66 لا 2 في 8 صار يعني 16 نكتب 6 2 في 4 صار 8 زائد 1 صار 9 إذن صار 96 أيضا 96 لو تذكرتم في حالة الرجاء في حالة عدم الرجاء ماذا نفعل؟ نجمع بين هذه المحصولات ثم نقسمها على عدد الحالات إذا فنقول صفر 10 صفر 200 زائد 9 96 6 زائد 0 6 9 إذا ثم زائد 96 6 زائد 6 12 معنى 1 6 واحد زائد 9 10 19 معنى 1 أيضا
وإذا جاز 3 إذا صار 392. نقسمه على عدد الأحوال 4. فنقول يعني كم 4 في 39. نقول 4 في 10 يساوي 40. 4 في 9 يساوي إذن 36. إذن فيه 9. يعني 9 في 4 صار 36. 9 ناقص 6 بقي لنا 3. 0. إذا ننزل 2. فهنا 32. كم 4 في 32؟ نجد 8. 8 في 4 32. بقي 0. إذا فنقول للابن 98. نقول للابن 98. إذا لنأتي ننظر أيضا إلى مسألة الثانية.